لو جيت تبيع العقار بتاعك ولقيت البروكر بيقول لك افتح الموقع الفلاني او الموقع العلاني وشوف اسعار العقارات بتتباع بكام عليه، ما تتعاملش معاه. لو عاوز ما تخسرش وانت بتبيع العقار بتاعك، او لو عاوز ما تشتريش بالغالي او ينضحك عليك وانت بتشتري، انسى المواقع اللي بتبعت لك التقارير بتاعت اسعار المعاملات. ما تعتمدش عليها، لان المواقع دي مش شغلتها انها تسعر عقاراتك او انها تجبرك انك تشتري بسعر معين. لو كان في حد باع بسعر قليل هو حر، يمكن هو مضغوط، يمكن هو عليه ديون، يمكن هو اي سبب من الاسباب، انت كمان مش مضطر انك تبيع بالسعر ده. ولو في عقار متسجل انه اوفر ماركت برايس، انت كمان مش مجبر انك تشتري بالسعر الغالي. فالمواقع دي يا جماعه مش شغلتها انها تسعر العقارات بتاعتنا. اوكي، هي فقط بغرض الشفافيه قد ما هي مفيده لينا، لكن على قد ما هي مفيده لينا هي ممكن تبقى مضره، لان الناس بتستخدمه على حسب هواها. يعني مثلا اذا كان مشتري هيفتح الموقع ويجيب لك اقل سعر لنفس اليونت ويبعته لك ويقول لك شوف نفس العقار متباع بكام، واذا كان بيبيع هيفتح الموقع ويجيب لك اعلى سعر ويبعته لك ويقول لك شوف العقار كان متباع زيه بكام. فيا جماعه ده مش انديكيتور لينا، احنا مش لازم نتبع كل دوت. يعني لو في واحد كان مضغوط ومستعجل على البيع واضطر انه يقبل باي عرض او باول عرض جاله، ده مش ملزم لكل مالك انه يبيع بنفس السعر ده. السعر اللي هو باع بيه غير ملزم ليك، او انت كاونر او كمالك مش مضطر انك تبيع بالسعر ده. انت حر، انت حط سعر العقار بتاعك واثبت عليه. اهم حاجه ما تبقاش مضغوط وما تبقاش مستعجل في البيع. وحتى لو كنت بتشتري وبعت لك البروكر صوره لاخر عمليه بيع وبيقول لك شوف السعر مكتوب كام وازاي الشقه دي اتباعت غالي، رد عليه وقول له بس ده مش السعر العادل للشقه، وبالدليل شوف اسعار الايجارات كام، شوف نفس اليونت دي بتتاجر بكام. وهي دي الطريقة الصحيحة لتسعير أي عقار. روح وشوف متوسط أسعار الإيجارات كام في نفس المنطقة أو في نفس البناية، واضرب سعر الإيجار في 14 ضعف. يعني لو كانت بتتأجر ب100,000 في السنة يبقى تمنها المفروض 1,400,000. يعني لو كانت الشقة أو هديك مثال تاني، يعني لو كان متوسط سعر الإيجار فيها 60,000 درهم، فهيكون السعر العادل بتاعها هو 850,000 درهم. ممكن ينزل شوية يزيد شوية بس مش أكتر من 5%. بغض النظر لو كانت باع زيها على المواقع دي ب600,000 أو ب500,000 أو بمليون أو ب1,200,000، ده شيء ما يخصناش. احنا بنسعر التسعير العادل للعقار، وإذا هم متراضيين اللي بيبيع وبيشتري ده شيء تاني. يا رب تكون فكرتي وصلت. ولو عندك أي استفسار أو محتاج أي مساعدة أو عندك أي استشارة، رقمي موجود، اتصل او ابعت على الواتساب او اكتب في الكومنتات واحنا هنرد عليك. شكرا، مع السلامة.